بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام هلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكاذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين <سؤال> إن أول بيت ردو لِلنَّاسِ الناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آية بينة مقام إبراهيم ومن دخله قال عَمِيلًا ولله على الناس هج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله والله شاهد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله من آمن نها إواجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فاركا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين